السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. انا درت الرايه البصله، هنا الدنجال ها هو راه الشوا، نديرو في الميكه. هذا الربيع نغسلو باش نشوف باش نقطعو. كتبقى ليا في الماء، درت ليه شويه الخل، غسلته الغسله الاولى هكاك راه شوفي الدنجال كنديرو هنا في الميكه كيجي زوين. هذا كنديرها شويه معدنوس وشويه هريسه شويه ثومه ونخليه. انا كندير لها شويه الملح وصافي، اللي بغا يدير الحامض يدير. كتصبر هي بنتي مسكينه، يلا محيده لها الدار، يلا استنى الطبيبه، تعطلنا هاد المدرسه اليوم. بغيت نخليه ينشف راه بصو. شوف ايوا هنا هاد الدنجال ملي شويتو، هنا درت شويه التحميره، شويه كمون، شويه الهريسه، شويه المعدنوس، شويه زيت العود، كيجي زوين صراحه، كيجي بحال المخ. دابا غير ديال الزربه صراحه، انا مشيت درت التحاليل لامي الصباح وجيت وديت تاني بنتي تحيد الدرسه، والله ما ساليتش. ايوا شوف الفلفله الحوت هو خليتو. ايوا هنا الصراحه ما عطيتش ما ديرش، درت الخس والخيار، هادشي اللي كاين. نحط شويه خيزو البنات، ما عطيتش ما كايناش، الجا يجيبو بعيده. الخبز ها هو طاب، شتو الخبز ديال الزرع مزيناتو. ها انتم الخبيز ديالنا ها هو باقي سخون. ايوا الروينه في الكوزينه. صراحه السالي في الفلفله مقليه تجي بنينه. السرقه هاد الرقيقه راه زوينه، هاد الرقيقه راه زوينه في البلاد، هاد الرقيقه راه كتجي بنينه. هانتوما معانا. هنا درت شي باقي جديد هادشي، درت بنتي فما تيبرد تيجمع اللحم، هو الشيح زوين. وانتم معنا. الواحد كل نهار واش كيدير، كل نهار واش كيبدل، مرة الطاجين، مرة الكوكوط، مرة الحوت، مرة اللحم، مرة الدجاج، مرة الخضرة، مرة شلاضة، مرة البيض ومطيشة، كل مرة واش كيدير. نخليه يطيب. ايوا الغدا ديالنا وجد، زربان خفن، ها الزعلوك، دنجال مشوي، الخيار، الحوت، الخبز ديال الصراع، فلفله، شويه dessert، والصحه والراحه. ما تنساوناش بالمشاهده، شوفوا الفيديو من الاول حتى الاخر، الله يسهل عليكم. تكتبوا لي التعاليق وكتنساو ليا j'aime. J'aime اخوتي، j'aime، الله يحفظكم، الله يسهل عليكم يا ربي، وشكرا لكم بزاف.